ثابتين النخوجل بثقة ونتضرع بالدم عادي نفدى وننفني ونتبرع. الله خلقنا ناس فزعة وكلاشنا مدرع، ومتى ما نطل بنعجب حتى ما بنسرع. مشاهدي برنامج أمراء البادية داخل وخارج الوطن الحبيب، رمضان كريم عليكم، تصوموا وتفطروا على خير، وينعاد علينا وعليكم بالخير واليمن والبركات. حلقة جديدة من أمراء البادية في حضر الضيوف أساتذة في مجال الأدب الشعبي، الشاعر الأستاذ بلال عثمان البغدادي، أستاذنا الكبير عبد الله والضحوية. حبابكم في أمراء البادية، وفرصة سعيدة إنه الليلة جمعتنا حلقة نقول فيها للمشاهد كل جميل وسمح. وحبابك البغدادي. حبابك أخوي محمد الطيب، تحية لك والتحية لأسرة برنامج أمراء البادية، والتحية لكل مستمعي برنامج أمراء البادية، ونقول لهم رمضان كريم عليكم، وإن شاء الله ربنا يوفقنا ويوفقكم للصيام والقيام على الوجه الذي يرضيه، ونسأل الله أن نكون خفيفين الظل ونقدم ما يرضي ذوق المستمع والمشاهد. الله يديك العافية البغدادي. حبابك أستاذنا والضحوية. والله حباب وضع الطيب وحباب البرنامج الجديد، ونقول لك إن شاء الله ربنا يوفقك. الله يديك العافية. والمشاهد كده يستمتع بك، أنت أصلك زول ما شاء الله، زول شاعر وهلك شعراء. الله يديك العافية. الله يديك العافية، ليك التحية والتقدير، وسعيدين والله أيما سعادة نكون في لمة كدي جميلة تجمع بين الضحوية وبين البغدادي. ويا البغدادي كاستهلالية كدي في حلقة جديدة من أمراء البادية. داير تقول شنو؟ والله يا أخي، أول حاجة بمناسبة رمضان دي اسمحوا لي أقول لكل المشاهدين بيتوها النية لصيام رمضان، واخلصوا الأعمال لرضا الرحمن. يا أمة الإسلام الصيام قد حان بالحساب العربي واكتمال شعبان، فرصة اغتنموها وجددوا الإيمان وصلوا جوف الليل ورتلوا القرآن، نسأل الله التوفيق إن شاء الله يا رب. الله يديك العافية. سلام، وأنا حاشتغل غزل أو طيب. يا أخي قول أي حاجة، مسموح لك وأنت ضيف على أمراء البادية. الله يكرمك في الدارين. تحية لكل مستمعي أمراء البادية ومشاهديها، وسلام يا ضيفة الريلة معيون سود، سلام منا السلام ما يطلك انت حسود، عشقا فيك قلبي عليك زي عود العشر مقدود، وقلبك قاسي زي صم الحجر مسدود، نتوب للغاك يا فكرا تملي شرود، نبادر بالسؤال والقى الجواب مفقود، زيدي نفور تيه دلال وجور صدود، وزيد في شوقي شوقا ما بتحد حدود، قوس حاجبك النصب الكمين ورصدني، غازي فرمش في سويداء فؤادي فصدني، الريم البنوقر اختار اغتيالي قصدني، صوب جوز نواعسه في ثواني حصدني، مما شفت اصلي عرفت بترصدني، بو حبا هلكني وفي الغرام وصدني. كويس. يا قاضي العشق سيف الوداد فصدني، باعني الليله فوق سوق الهوى وقصدني. الله يقصدني. تاتي تلي ايدك يا المشيك تاتاي. وتوقي وتري لسببا بعرفه براي، تيهك توه افكاري وتعبت تراي، تليت ايات محاسنك وصغتهن في غناي. قول لحسام موازين الشعر اختلت. بحس بمخيلتي من ردق الحروف ملت. أنا من إيدي من مسك القراءة اتخلت، والشيء الحافظه من ذاكرتي بدأ يتفلت. والله الشيء الحافظه من ذاكرتي بدأ يتفلت. وبقول يا طيف الحلم أرجوك تمر بي جاري. كويس. وقول له المحب غرقان في دمع الجاري. كويس. ينبوع المقل في خدودي سوى مجاري، وأنا في صدمة راكب فوق عجلتي وجاري. يا سلام. كثير أغنعت نفسي عشان نسيب الريد. كويس. كثير أغنعت نفسي عشان نسيب الريد. ما قال لو بيجدي التوسل منه ما قصرته. ده لو بيجدي. هاي منك ما شكيت وعلى جفاك صبرت. أي. فارقت الوسن وزر السجد، عاصرت مالي عيوني صورتك وغير ما أبصرت. نهاية. احتدم الصراع بين الوسن وجفوني، خفقات قلبي زادت ولي أحبة جفوني. جاروا وصدوا عني وغرروا حذفوني، حجبوا الطيف ومنعوا الرد عليه تلفوني. ينوم مغلتيك وعلى رموشك مسن، وانا والسجدة كايسين نوم عيوننا الحسن. اخفيت المشاعر لي ابني اندسن، ظهرا فوق غناي دروب لماك يتقسن. وانا يا صاحبي نظم الغافية ما بقاسيني، ده السهل الممتنع غنيت مآسي سنيني. يا درر الغريض إن كنت بتحسيني، حركي ساكني بوارد غناك نسيني. روافد شعري والنمط المن اكتب بيه، أيوة. نابع من مخيلتي وقلمي مستثنيه. بصطاد الدرر بيت القصيد ببنيه، بسقفه بالمشاعر إلا باب ما فيه. الله يعاون. اعتصم الحرف والغافية ذات تنهيدة، عيني ساهرت ومغل المجوزرة حجيدة. يا دفع الله نار الحب صعب تخميدة، دايبة مشاعري فوق ريد المقوبة حجيدة. يا سلام. يا أخي لك التحية يا البغدادي وأستاذنا والضحوية. بعد دق الطبول العز جات يوم زينتك، صبحتي لكيك مجمر حر وراد مخزينتك. يا الراتع السحة وراد البغيل وعسينتك، براقك شلع مصلي إيلو فش قبيل. الناقة. والله كلام جقلة والناقة معروف سمح. وأحيي المشاهد مرة ثانية. الله يديك العافية. وأخونا ود الطيب المعد، الزول الشاب الأنيق، الله يديك العافية، شاعر الغزل المعروف، وأنا مو معجبينه والله. الله يكرمك يا خديجة. فالشعر إن من الشعر حكمة، وإن اللي في البيان سحره. بالحيل. والعرب قالوا الشعر فيه 16 باب. بالحيل. لكن نحن هسه ناس السودان ناس الدوبيت مسكنا في المربعات. بالحيل. والشعر يا ود الطيب اصله كلام مرصوص وكلام منمق وكلام له مضمون وله وزن وله غافية وله جناس وكلام مدفون في الحنايا. الشعر في حداد السيوف وفي غاع البحر وفي سفوح الجبال. يفرح الشعر إذا فرح صاحبه ويغضب مع صاحبه، وطبعا مرافق الإنسان كظله. والشعر عربي، يحيي عربي، وإن شاء الله إذا مات عربي. والعرب قالوا الشعراء لا يخلوا شعر حتى تخلي قلبي للحنين، وطبعا دي مبالغه. نعم. مستحيل. ايوه نعم. وقال لها يا مسيدا بقصقص كل يوم في دروبها، من اولاد قريش يا الليله ناشبه حروبها. صح. يقلل فيها حصة صباح مروبه، يوم بإبطال ترزم ويوم تحن في غروبها. الله في غروبها. ويا يقلل براك ما بقولوا هامل وضايع. اي صح. يتم عزة الغوم للشراك والبايع. الحيل والله. البلد اللي بكردا به خيوط صقايع عنيال مسنجعه للسحاب المايع. وعندها يوم كعب بالحيل وسيرته وخيمه. اي صح. تخلي الصلع من ده سيده عنده طميمه. اي والله. وفي اليوم اللي بيمرق بالصقيح الضيبه ذاك اليوم بتجريدنا القروش بالكيمه. ابشر والله. وبعد دق الطبول العز جاك يوم زينتك. اي. صبحت لكيك مجمر حر وراد مخزينتك. اي. يا راد على السحة وراد البقال وعسينتك، براقك شلع نصليل وفش غبينتك. ابشر بالخير. قدر ما الشعراء قالوا يعددوها نفايلك. اي. تجيب الشبكة يا الشنقة وتوسخي فايلك. الله يتوسخ. لا حدود الحبش لا تعزقي شوايلك، مصنقعة شم ريح العز وفاتنا قبايلك. يا سلام. ويا جقل الميدان يلبونا بأخفافك سفينة بر ولزامة محول وجفافك. يا سلام. كان جاك الخريف تاني بحت رفافك تمرقع عروس وطرف اليوم سماح في زفافك. ابشر بالخير. ابشر والله. وعنده اولاد سعود يا جقله جايبه الزينه. الحيل. وفي السودان مجرده كله بنك وخزينه. خزينه. ما دام الله خلقك للفيافي سفينه رد القفره وارتعي كل يوم بعسينه. الله يرتعي كل يوم. يا جقله اللي بفوق ذهب البنات سماحك نفس درر الغوافي النادره يا هو شاحك. الحيل. كان جبت البلد ودهج الرجال جحاحك تغدى الطير وترجمي بالغرور في مراحك. يوم متدري على السيال وحاطه برمته. يوم بزازب البلد المخدر رمته. يوم بلد الجزر غادي بعيد بدعمته. يوم نجيبه في الهيش والوعر بضغمته. ايوه والله. يوم بعقاله تعتب ويوم مقيده ترعى. ويوم تشابل العليف وتدني الفرعه. الحيل. يوم بتقشط الكباريس وتملى القرع. يوم بتهوق بالعطف مشاعر براعه. يا سلام. يوم عرضات صقورك فوق سرير المهجاري. اي. يوم كاتل العقيد نواح ودمعه هجاري. يوم مزدارك البلد العصيمته صفاري. يوم من فلع. في جبال الحدود بتباري. ابشر والله. ابشر والله. ابشر. يا الكاتل الغنم اي. يوم النشوق بالضيم. اي. اهلك شاشوا ليه دار الدمر والليم. يا سلام. بعد قلب الهوى وجاب السحاب الغيم، ولما تعبت حتة القراد والهيم. يا سلام. ودناية المسافات والوطن مطروحة، وين ما رفنا فالبراق بشحت فروحه. اي. يا جبت الغوافي ممترا مشروحه، ناس مني غنوا وناس في الضمير مجروحة. والله يا جميل. ويا الورد الودين والتبوب والقلته. اي. للشير يا مقوايم جاي بمليون غلطه. غلطه. الهر الزرار من العقال من فلتة دبوك تجعينة مصر ونواحي الدلتا. ايوه والله. ويا القبض الفيافي وناجعة فوق مضرابك، كيرك شلع الهربة ونفض درابك. اي. يا كليك مباريك والحدي غرابك، جازاتي وجنحت من التبوب وشرابك. يا سلام. ويا جقل الحطيلك بالصبيبة واته. اتوات. واسعد المعاك في الزايلة خرف وشاته. الله يخرف ان شاء الله. دروب ليبك بقت وعرف درك هيهاته، جيب رسلك عقب مقطوع وما بيتكاته. ايوه والله. وقال ليها بعد العولمة اي. كم الثقافة الفاخرة، قامت جقلة طيران للخليج مو باخرة. مو باخرة. أصلها باقي من جيت المداين ساخرة، رفعت راسها بالعز والشموخ لا الآخرة. يا سلام. ويا لازم الصبر دايما تحني هزيلة، أنا متمني ليك الصيفة الله يزيلها. يلا. كان قلب الهوا والجبلة فك نزيلة، عقب القفرة وين ما تبقي بالزازيلة. ايوه. ويا مبرم بفوق نعم الحرير الغوفي، ايه. عينك دي مرايغة وللوميض بتشوفي. ايه. يعني بالفطرة من ربط البيوت بتعوفي، ليه ما أغني ليك وابدع وابدع واجيب الموفي. يا سلام. كيف ما اغني ليك وابدع. يا سلام. الله يديك العافية استاذنا وضح حبيبي. والله هو غناء بالوقت ما يكون كدي يفترض ما يكون غناء. نعم. الله يديك العافية يا وضح حبيبي. يا البغدادي. حبابك. استاذنا وضح حبيبي قبل شوية كان بيتكلم، قال الزول ده يا جماعة بعدين بيسجل نمل ودم سياله ليه الرحمة والمغفرة ودم سياله. كده نسمع النمل اللي ودم سياله زي شنو مثلا؟ أول حاجة الرحمة والمغفرة لأستاذنا وعمنا وأخونا ومربينا عبد الباقي أحمد بشير الدم سيالة. يا سلام. نسأل الله له الرحمة والمغفرة، نسأل الله أن ربنا يتقبل غبونا حسن مع الشهداء والصديقين إن شاء الله. وأنا حنملي ودم سيالة بصوته ومن كلماتي الخاصة به. تمام. الليل أقول للعمدة نيران الجو الحراق يمر حر النوى خلى القلب حراق. الله فات ظلم الهوى وزاد للغريحة حراقة كتملها عامل في الحلق عشراق. الله يكتملها عامل في الحلق. الليلة الدر النفيس الغلب الغوص النفيس، وإذا فؤادي لك مكانا خصوصا. لا غاية منايا ومن تحت الإخلاص سهم الريد رماني وفي الدواخل غوصا. الليلة دي في خدور يا أخي لا نايمة خليو هاي لهيجة منقع في السدر باني خليو. في السدر باني خليو. لجل الباري صور غامة النخلية وغمرني غرامة سكن الدم خلية خليو. يا سلام. هاي غمرني غرامو. وين غمرني غرام سكن الدم خلية خليو. والله أوضح حاجة طلبك أنا ما بالله يا أخوي، لكن الصوت ما ساعدني وبعتذر. البغدادي بيقول يا فيلسوف حرف يا فيلسوف عصر الحرف ومجيده قود الغافية وغني على المبوبة حجيده. وغني على المبوبة حجيده. بالغزل الرصين احرص عليه تمجيده، واحذر غازف الدغس الطريف وبجيده. أي. لا راعيت مشاعري ولا عواطفي جاشت، ولا غدرت روحا بدروبك شاشت. أي. غررت الرحيل مسرح خطاك اتماشت، انقطع العشم واحلام صباي اتلاشت، الرؤى والخيال وخطى الامان الطاشت، والنفس البريء بالهموم انحاشت، بالشوق والشغف افكاري خلفك داشت، غشيت مهجتي وعلى ذكرياتك عاشت، نزير الفرقة لاحلي في الافق لوعني، هدم روتي عمدا وبالوجل روعني، الوضع الحواجز من لقاه منعني، قال لي زورني لكن قلبي ما طاوعني، قدري ظرفي أن الشاب هواك جرحني، بعدك عني أحزن جوفي ما فرحني، غرامك يا مسماح خلف السراب سرحني، جاب بي الصحاري وبغنايا فضحني، أنا قلبي مخلص لا خدع لا خان، صادق في وداد ضميري ما وسخان، للباع العواطف وللمشاعر خان، بجابها الهم وبتقوت أسى ودخان، وبنوت الخيال نفس الشعر أو حال نبيات القصيد درر الحروف ومجال، ظبيات الروين كجرا حجال، لا جلسا لفارغ ولا السعوب جسال، كاملات العفاف الحشمة كاسيال، الليل حزم بدر السمت نحال، نحلات الضمير قاضي الغرام هدال، الداهن صراح قتل النفوس حلال، البيصيه انكرفا دعاشة مال، شاف الريف خنسا وانزوا في سيال، ضعفا الجري وسالت دموع عمقال، جفلا من نماط عوضت إلا علال، ظبيات الخلا الحال النسيم هبال، في جوف عاشق غارسات طبيعي نبال، من قصة زليخة الفتنة منسوبال، نحن نموت وهن الحب مجايال، يا حال النسيم رفقا لمن تغشال، غازل خصلة واتغطى بشبال، شرفات الرشا الخطواتي وتمشال، في عز المنام شميت عبير شلال، أنا عاشق وعيوني يوت صاحيال، نهو لغاهن الآثر فؤادي للال، نفرات الظب الرادات أغاص تلال، ما بيات الأنيس ضرع النقيب في بال، بال خالي ما سألا علي أنا نهاية، احتجبا من عيني منعني حتى وصال، ستات المحاسن الحميدة خصال، بهيم للماهن الوال النبي إهمال، قناص حريف بعاقب قصال، رمى طرف شاف ومن بعيد بصال، بالمحارب خاتل سارق النظر صاصال، اغتالن في لحظة وغزن نصال، خشا خشة الوادي احتسن زلال، شرفا وقلا ويتحسسا عزال، خايفات الشرك والمصيد البأزال، قاطنات الخلا قلب المريد عزال، شحوب لوني نحول جسمي رقاد ملال، نرها ومهجتي وأعضائي كت مسال، ساميات العفاف أنا قلبي ما بنسال، بتحسس نبرة في النوم بناجي خيال. انت وضحوية الزول ده الكلام اللي بيقول فيه ده بيني وبينك كده عليه وصح؟ قتلني وانتهم مني ودمرني دمار يا اخي، والكلام كنت عارفه الصح فيه والخيال فيه. الله يديك العافية. استاذنا وضحوية في مصدار من الخرطوم ليشندي. نعم. نحن بنقول التحية والتقدير لكل الناس المرة بهم والضحوية من هنا وشاد الرحال ليشندي العزيزة. المصدار كيف انه؟ والله المصدار اصله يا ود طيب مناسبته عندي خالي بداو ببداية بسيطة كده كم مربعة. جاي من شندي جاي الخرطوم. اي. وانا كل ما مرة بجي بقعد معاه اقول له ليه المصدار؟ اي. قال لي يا اخوي جيب لك ورقة اكتب بالمصدار، المصدار ده صغير. اي. وملزم ترجعه. كويس. وانا قاعد زي ما انت هسه سالت خياليا كده ما سافرت البلد رجعت المصدار. يا سلام. وخالي قال شربت الشاي ساده وبلبن فيه شندي. يا سلام. ودخلت السوق وقضيت كل غرضي اللي عندي. وجيت طالب المحطة ندهت ود الهندي ووصلت الباظ وتذكري للحجز ما عندي. وفيه ركبت شماعة الظروف ده كان دور وقام وودع شندي بيت سكانه. وشمال مركز جمال الناس وجدت مكانه وفرحت تقول ملكت الدنيا بأركانها. يا سلام. وكنت طلع البلد بين البلد مينامية، كنت طلع الزلط بين البلد مينامية، وشافتني شعرت بشاعر رميم دعامية. النظمت بتملى حياتي بأخلاق سامية وإن سكتت بتطلب في نيران حامية. يا سلام. نظرت لي بعين جدي سراحة صبري لزمت إلا الكبدة زدت جراحة. بدت الونس عام القول بكل صراحة، قلت لها الزلط قالت لي حد الراحة. وقال قلت كلام كثير بقلبي مو بلساني، وملكت شعوري بذوقك ملكت لساني. يا سلام. وربنا من فضائل وجوده به خصاني وجابك لي شوفتك شفا وانساني. يا سلام. قالت لي اظنك انت ما كنت عارف شندي طريقه بدري معطلاه مصاريف. قال ما رديت، كنت على الحديث بالضارف الا بقلبي، قلت لسيل غرامي جارف. يا سلام. سنين الباص جديد خاتي الخريف والجبة، وسوى مشي الحدي قطع الفيافي معقبة. ما تبهل خلفتك راعي فوق الركبة، وما صدقت لما جينا عند القبة. يا سلام. وقفنا دقيقة وقال سواقنا يلا نسافر، وقبض السكة بوع بضراعه الوافر، لا قام لا نظم لا شفنا ساهي عافر، سواق عيني لو مسلم عديل لو كافر. يا سلام. وعجبه حديدته ماكل السكة بمنشارة، وصوت المكنة زي نظم المرة الفشارة. وأشر للمحطات بالتحية إشارة، ويا الخرطوم تقول جاك عندي جايزة بشارة. ومنه نزلنا طالبين بقعة الفراس، وفي حافلة ولقينا الكوبري غير حراس. عليه مهل الطمان محصلين عراس من الشهداء منها والجمايل راس، وفيها نزلنا جملة منها تفرقنا، ونظيفة هدومنا لا تكتحنا لا تعرقنا. أيوة. خليل قال لك يتي مغربة وشرقنا، وودحتك يلا يا البيناري اتحرقنا. وانا بعد الكلام ده قاعد والزول الزمني، وجيت قلت له قول لي ودارمان خليل بكره انقدمنا نحله كرب عفشي ونيتي السفرة داير الحلة. عليه كثرة مشاكل فوق ما بتنحل الا اشوف خدود الضامره مي من حله. يا سلام. ورجيت الفجر ودعيني جا في النوم قصد الحلة والجبلاب تحوم باليوم. يا سلام. كان المولى هو سهل الغيوم وادعى اخواني لا ظالم ولا مظلوم. يا سلام. وبيزلة التحدي سوى لنا عمرنا بكره نوينا ليش عندي العزيزة سفرنا. قطعنا التذاكر في الجيام فكرنا، وجو الحلة كل الماضي يتذكرنا. وبدات الرحلة من بحري وطلع نيساننا، وين فريق البيه مشغول بالنا. سهر السد سجع الجمال الحان نسيته على البريده ودي مراتي في حالنا. وقبض السكة باظره وقدم الحلفايه جاب مصعي النعامل بالنقع زوزايه. انا وجمي سمحه وضو خديده مراية يتونسنا ويتكيفنا طب للغاية. قالت لي يا شندي بقت قريبه وسهلة، قلت لها صح كلامك يا العيون الكاحله. رب العزة ابدع صنعوا فيها الجاهله، رق ضميره من تقل الردايف واحله. قالت لي كان خالك خليل ودانا شعره الرصين وبقصص الغرام حجانا. اتفارقنا في الشهداء وخطرنا برانا، وسع انت بالصدفة الجميلة معانا. قلت لها ما في عوجه ان شاء الله تسالي سلامه، وذاك الجيلي ظهرت لنا منه علامة. البزوقه تعجب سمحه نظره وما الله يغفل الدنيا ويزيد ايامها. الله الله. كباشي مسح وما ظهر لنا باين، كثير الخاف من القلب بقانا يعاين. كما الدنيا حاله والزمان الخاين، ما سافرنا من سندي وسكننا مداين. هنا الرويان ابو نصيب ضايف في حض الصاجه، وجابر دحي الغزال اللت كلابه عجاجه. الاسر خداده وكالذهب والدجاج يعز جماله، صاحب الثروة مين محتاجه. وهجم الميجا قصده يحصل القباله، بعد السفه سجل واندرج بيشاله. ما دام الوقت باكريه ما حراله 8:30 بخش شندي بريح باله. خطف القبة بجنيح البطيره وفر، وقابض السكة عاين بالغفار والبر، على المردوق قفاهم من وسط من زر، جاب نطحيه وقبال النهار ما حر. يا سلام. وحصل شندي ويدلينا منه طرابه، نمشي نعدي ما بنبيت العذابه. مع الفجيله نادرة وفايقه عبد شبابه، قصدي معاها عدي اجازتي والسلابه. وركبنا التاكسي دارين البحر والقطعه، ودارين شوفة الخداد وصادعاه الصدعه. صدعه. هو العقرب غرام ومدوقان اللضعه، صبح قلبي راتع في الخيالات ردعه. وبعد ما قطعنا بينينا وركبنا الباص، اصبح همي شوف حظ الصبر الممتاز. انغماته جمع لما كل الزاز ضامر خيل، وعوده عديل وجيده قزاز. خشابنا السيال جاي ولسات كدويات من كان مسطح فينا ما في قوي، خلاه ليست الزرافه منوي عارف جرح دامي وفي الضمير متكوي. وشاف فوق الجوير جايب رشيش الفر، يعجب بوري وتسمح حس قزاز وسر. مع الخطوات زي مرة السحاب ما بترقصني معاه وقعدت ليل وكلمة سر. وبنه وراب طلعوا فرحنا فرحه شديدة عشان باقرين من بلد السماح والريده. العجباني بلوجن المحل خديده ردفها خيل وعود عديل وعنقها صيده، وخرم بالمغاوير بحديد الصم جاب ردح الكتاوي بالنقع من خم. خلاني غير ما اغني ما عليها ما عارف الدنيا زي لو وصلوا ما بتلم. حل الطيبة والعقابه جاهين سوى، تقول هي النعامات بالبطاين خوه. مع العجك المبلح وفي النخل ما تقوى، عسى الليلة في الميدان ما نقعد سوى. الجبلاب وصلناها ونسايم وشمن، وحسيت ببلا بالقلب ناحن ونمن. النظرات جراح في الضماير وضمن عنده السنة وبيات القصيدة انتمن. بعد ما ارتحنا وتغدينا رقنا شوية، قمنا على السلام لأهلنا بالعصريه. ناس كلهم طيبة وشعور وحيه، جبل ابدار جعل في النسبة عباسيه. بكره صبحنا في سوق الخميس باكفافنا، ويسالمنا وينبسط الخليل من شافنا. والبنداقه ما بيفوتوا يا هو قافنا، وعمنا بله ما اظن عنده بيع خلافنا. في اخر القصيدة اللي قالها والضحويه على حسن المتابعة عليكم الف تحية، والصلاة والسلام للمرضعه السعديه تحوم فوق قبره لا يوم القيامة هديه، وتحوم فوق قبره لا يوم القيامة هديه. يا سلام. ليك التحية أستاذ. يديك العافية. الله يديك العافية ومتعك الله بالصحة والعافية. وحقيقة يعني مشاهد أمراء البادية في حضرتك والله آخر سعادة. يديك العافية. الله يعافيك. ويا البغدادي حبابك. أول حاجة والضحوية قبل ما شافنا فوق قلبي لا هوشنا هوشة حارة خلاص. نعم. وعقبنا عليه مصدار شندي لا سوى البدع اللي ما بتبقى. نعم. انت اخوي داير تقول لنا فوق السمحات شنو؟ الله. انت ماك مقتول كتلي حارة خلاص يا البغدادي. انا اخوك. تسلم يا اخوي المربعات ديل ذاته ما انتهت. اي شوف وقفت وين وتمي الليل. ايوه مربعات وين؟ بالمحارب. هلا هلا انت لسه معاه انه الخيال يا خالي؟ الله ما عشان. طيب واصل السير. خشا خشة الوادي احتسن زلال. اي شرفا وجلا ويتحسسا عزال. خايف قاطنات الخلق قلب المريد عزال. شحوب لوني ونحول جسمي ورقاد ملالي مرهق مهجتي واعضائي كتم السالم. ساميات العفاف انا قلبي ما بنسالم بتحسس نظرة في النوم بناجي خيال. خص الارايل الاغرق بجمال طيف طل روحي تعلقت في حبال. المرابط انا بعتذر للمشاهد. استاذنا والضحوية بما انه المعيد بيقول انه الباقي الزمن بسيط في الفخر بيقول الفهم الكعب بهين ما بيتبدل والذهب الاصيل بفضة ما بيتبدل. انا خو الفنجر الفج الكمين يتقدل عز النايره والتامر بسبيب الهدى. داير تقول شنو في الفخر؟ والله يا اخي الفخور انا ما اقدر اقول لك مش دار الجعلين والناس كثيرة طالبوا قالوا بان احنا وهنا وقبيلتنا قالوا خلوها بالحيل والله. فيا اخي انا لكن الشيء اللي بيقوله الضحوية كله بيعجب والله. زي ما انت هسه قبل ايام جيت من السعودية. وانا قبل 10 15 سنة كنت في السعودية. ومدحت زول من القسيم يستاهل المدح. يا سلام. وداني جايزة جزاه الله خير ما قصر معاي. الله يديك وربنا ان شاء الله يرحمه ويغفر له ان شاء الله. قلت له السلام يا ناصر الشغار امير العامة، والسلام يا الدخل لكل الامور الهامة، سلام يا من نشيد بالحق سياستك تامة، والسلام يا رؤيتك تشفي الجروح الدامة، سلام يا من سلالة البيت عزاز اجدادك، سلام يا رب من خير مبارك زادك. سلام يا ناصر الحق لو عليه اولادك، سلام يا بالكرم والطيبه عامرة بلادك، سلام يا من وشاح العز لابس تاج، سلام يا ناحل الابل الفحلهن هاج. سلام يا من نشيد بالفرغ مك حاجات، سلام يا الفيك بأمي الكل زي المحتاج، سلام يا ناصر الشغار امير الغوم، وسلام يا ناصر ينصرك الحي الغيوم، سلام يا ناصر الزول اللي بقيت مظلوم، سلام وسلامي لك عدد الايام ما تدوم، وناصرنا اللي بينصر وينصف المظلوم عنده الخير ووفر وبسط بالكوم. نحارم سلاما بالشحم مردوم عارف الدنيا فانيه وزايله ما بتدوم. أيوة. ويا رجحت ابليس بالندم والذلة مكانك عالي من فوق لسهيل يتعلق. يا اللي بلك بتنحرى للضيوف يا الله كرمك وهبه موعج والتمر فوق دلة. يا سلام. ويا اللي بلك حشوهم بالذهب بالتمن الضربات رفحه فوق ام البهم ما تلمن. اي صح. راعيه اليمين من جيب شرطه مع ام الشبعانات شعير لا من بطون طمن. يا سلام. وناصرنا اللي بيعجب بسماحة ربه ما قصدوه ناس لواجب قمحوا وصدوا. فارس عركة الخير الصهل عين شد وين ما تبني بركز فوق حرارة جده. وناصرنا البلاقي الزول تقول ود عمه يحفظ المولى للعامة ويفرج همه. نقول الوش في الوعر ورشح بدمه ولا في العريس شبعان ولا بتاخد دمه. يا سلام. وفي النهاية بقول له شرفني بوجودك رفعتنا فوق. وياك من فينا اللي رؤياك بيجيبوا الشوق. ايوه. الضيف اللي بيجي عفة ورجاله وذوق ولي انا خاصة احلى من العسل في الضوق. يا سلام. ولي انا خاصة ولي انا احلى من العسل في الضوق. والله مع تحياتي لنا في السعودية وخاصة اهلنا العبان في المملكة. الله يديك العافية. وانتم كمان لينا نحن برضو زي العسل في الضوق. فرصة والله جمعتنا باستاذنا والضحويه وبحبيبنا وعمنا الغالي. احنا لما نقول عمنا عشان الغزل ده ولا ما نقول؟ ما تكبرني اصلا انا ما انا كبير يعني عشان غنى الغزل وغنى ما مشكلة ما داعي للشباب. ليك التحية والتقدير بلال عثمان البغدادي، والتحيه والتقدير لاستاذنا والضحويه، وكل التحايا والتقدير والمحبة لكل اللي بيشاهدوا امراء البادية. حتى نلتقي في حلقة ثانية من امراء البادية. كنا سعيدين أيما سعادة في حضرة ضيوف أساتذة وجميلين. لكم التحية أستاذنا والضحوية، وليك التحية البغدادي، والتحية لك المشاهد، ودمتم في أمان الله. شكرا جزيلا.